point غادي نشوفوا دابا لا كونتينيتي سور ان انترفال دونك لا كونتينيتي هاد المره في مجال كامل دونك امتى كنقدروا نقولوا بلي اون فونكسيون اي كونتينيو سور ان انترفال الا كانت كونتينيو في كاع لي بوين ديال هذاك الانترفال دونك سوا اف اون فونكسيون f est continue sur un intervalle i si elle est continue sur tous ces points donc f واحد la fonction كتكون continue في واحد l'intervalle i الا كانت continue في كاع لي بوين ديالو دونك امثله ديال دي فونكسيون اللي كنعرفوا بلي كيكونوا كونتينيو في لي دومين دو ديفينيسيون ديالهم هما لي فونكسيون بولينوميال لي فونكسيون راسيونيل اي لي فونكسيون ايراسيونيل هاد ثلاثه الانواع ديال لي فونكسيون كيكونوا كونتينيو في الدومين دو ديفينيسيون ديالهم شنو هما لي فونكسيون بولينوميال كنا هضرنا عليهم في البارتي 1 قلنا اون فونكسيون بولينوميال هي اون فونكسيون اللي كتكتب على شكل انا نعطيكم مثال ديال اون فونكسيون مثلا 3x و 7 ناقص 2x اس 3 زائد x كاري ناقص x زائد 1 مثلا الا خدينا هاد لا فونكسيون هادي سي اون فونكسيون بولينوميال علاش ما كايناش لا راسين وما كاينش الكسر الا لاحظتوا في هاد لا فونكسيون عندنا غير دي زيكس مع دي بويسونس دي زيكس فوقهم اس 7 ومضروبين في دي كويفيسيون مضروبين في اعداد دي نومبر غير هاد الانواع ديال لي فونكسيون سميتهم لي فونكسيون بولينوميال دومين دو ديفينيسيون دون فونكسيون بولينوميال هو ار دونك دي دو اف تساوي ار قلنا لي فونكسيون بولينوميال و راسيونيل و ايراسيونيل سون كونتينيو سور لور دومين دو ديفينيسيون كيكونوا متصلين في الدومين دو ديفينيسيون ديالهم اون فونكسيون بولينوميال دومين دو ديفينيسيون ديالها هو ار دونك elle sera continue sur r حيت حنايا قلنا اون فونكسيون بولينوميال كتكون كونتينيو في الدومين دو ديفينيسيون ديالها دونك في هاد الحاله غادي نقدروا نقولوا بلي f est continue sur domaine de définition اللي هو r sur R. Donc هادشي بالنسبه لي فونكسيون بولينوميال باين فين كيكونوا كونتينيو بويسكو هما الدومين دو ديفينيسيون ديالهم مشترك دائما اي فونكسيون بولينوميال الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو R دونك كاع لي فونكسيون بولينوميال كيكونوا كونتينيو في R ما عندناش مشكل اي مجال خديناه من R راه غادي تكون كونتينيو ولكن دابا الا هضرنا على اون فونكسيون راسيونيل شنو هما لي فونكسيون راسيونيل لي فونكسيون راسيونيل هما اللي كيتكتبوا على شكل الكسر وكيكون فيهم بولينوم على بولينوم مثلا ناخذ لا فونكسيون g de x كتكتب على شكل 2x au carré plus x moins 1 sur x moins 4 مثلا هذه سي فونكسيون راسيونيل علاش هنا عندنا بولينوم وهنا عندنا بولينوم دونك بولينوم على بولينوم بالنسبه لي فونكسيون راسيونيل حتى هما كتنطبق عليهم هاد القاعده اللي قلنا هنايا كيكونوا كونتينيو في الدومين دو ديفينيسيون ديالهم دونك نحددوا بعدا الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون باش نعرفوها فين كتكون كونتينيو دونك الدومين دو ديفينيسيون d de f x appartient à r tel que وهنا كنكتبوا لا كونديسيون باش نلقاو الدومين دو ديفينيسيون ديال اون فونكسيون راسيونيل هو انه هذا المقام هذا يكون كيخالف الصفر دونك هنا x ناقص 4 تتخالف الصفر علاش ما يمكنش نلقاو شي عدد كيتكتب على شكل 2 على 0 اولا 3 على 0 اولا ناقص 1 على 0 مثلا امبوسيبل تلقاو صفر في المقام هذه خطأ رياضيا دونك دائما هادشي اللي كيكون في المقام ما خصوش يكون كيساوي صفر يعني كيفاش خصو يكون كيخالف الصفر داكشي علاش خديت هذه اللي عندي في المقام ودرتها كتخالف الصفر دونك x appartient à r tel que x تتخالف ناقص 4 نديو لها الطرف تولي 4 دونك شنو غادي يكون الدومين دو ديفينيسيون r كامل حيت خدينا كاع لي زيكس اللي كينتميو ل r ولكن x كيخالف 4 دونك r كامل الا 4 دونك r بريفي دو 4 كيفاش نقدروا نكتبوا هذه على شكل دي انترفال هي موال انفيني حتى ل4 حنا قلنا ار بريفي دو 4 4 خارجه منها دونك خصنا نخرجوا 4 اونيون نعاودوا نخرجوا 4 عاد نكملوا حتى البلس انفيني دونك موال انفيني 4 اونيون 4 بلس انفيني هذا هو الدومين دو ديفينيسيون ديالها حنا قلنا اون فونكسيون irrationnelle est définie sur son domaine de définition et continue sur son domaine de définition donc هنايا نقدروا نقولوا بلي g est continue sur moins l'infini 4 union 4 plus l'infini هاكاك هادشي بالنسبه لي فونكسيون راسيونيل دابا لي فونكسيون ايراسيونيل حتى هما كتنطبق عليهم هاد القاعده اون فونكسيون ايراسيونيل هي واحد لا فونكسيون اللي كتكون فيها لا راسين كاري مثلا الا خدينا لا فونكسيون h de x تتساوي راسين دو x plus 1 مثلا قلنا une fonction irrationnelle et continue sur son domaine de définition donc خاصنا بعدا نحددوا الدومين دو ديفينيسيون ديالها باش نعرفوها فين غادي تكون كونتينيو الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون كيفاش كنحسبوا هاد المره x appartient à r tel que هاد المره لا كونديسيون اللي غادي تكون عندنا هي انه هادشي اللي وسط من لا راسين خاصو يكون بوزيتيف دونك x plus 1 est supérieur ou égal à 0 علاش عاوتاني قلنا هادشي حيت ما يمكنش نلقاو مثلا راسين دو موان 2 او لا راسين دو موان 1 ما يمكنش هذه خطأ رياضيا ما يمكنناش نلقاو عدد سالب
وسط من لاغاسين. دائما هادشي اللي كيكون وسط من لاغاسين كيخصو يكون موجب، يعني اكبر او يساوي من صفر. داكشي علاش انا خديت هادشي اللي وسط من لاغاسين اللي هو x بلس 1 ودرت supérieur ou égal à 0. Donc x appartient à r tel que x est supérieur ou égal à واحد نديوها للطرف الاخر، دونك موان 1. دونك الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحاله غادي يكون هو موان 1 بلس لانفيني. علاش موان 1 بلس لانفيني؟ حيت اكس كبر من واحد ناقص واحد. شنو هما الاعداد اللي كبر من ناقص واحد؟ من ناقص واحد وحنا كنزيدو حتى لبلس لانفيني. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون. قلنا اون فونكسيون ايراسيونيل est une fonction définie sur son domaine de continue sur son domaine de définition. Donc هاد لا فونكسيون il est continu sur moins 1 plus l'infini. Donc غادي نقولو donc h est continu sur moins 1 plus l'infini. دابا غادي نشوفو التيوريم دي فالور انترميديير، مبرهنات القيم الوسطيه. دونك هاد التيوريم كيعاوننا في اننا نلقاو او اننا نقولوا بلي اون ايكواسيون ادمي اون سوليوشن او لا ادمي اون سوليوشن اونيك. دونك ملي كتكون عندنا اون ايكواسيون واحد المعادله، انطلاقا من هاد التيوريم نقدروا نعرفوا واش هاد المعادله عندها حل او لا ما عندهاش حل، واش يمكن انه يكون عندها حل واحد في واحد الانترفال. دونك سوا اف اون فونكسيون ديفيني سور الانترفال ا بي. دونك غادي ناخذ واحد لا فونكسيون معرفه في واحد الانترفال ا بي سي. دونك الى تحققوا لنا هاد لي دو كونديسيون، اولا اف اي كونتينيو سور الانترفال ا بي، هاد لا فونكسيون اف تكون كونتينيو في الانترفال ا بي. ثانيا اف دو ا فوا اف دو بي صغر من الصفر. دونك ليماج ديال هاد ا في ليماج ديال بي كتعطينا عدد سالب صغر من الصفر. اذا تحققوا لنا هاد لي دو كونديسيون، اولا لا كونتينيويتي في هاد الانترفال، وثانيا الضرب ديال لي زيماج ديال لي بورن صغر من الصفر، alors كنقولوا بلي l'équation f de x est égale à 0 admet une solution sur l'intervalle AB. donc الا تحققوا لنا هاد لي كونديسيون كنقولوا بلي هاد ليكواسيون هادي كتقبل واحد لا سوليوشن في الانترفال AB. والا بالاضافه لهاد لي دو كونديسيون نزيد واحد لا كونديسيون وحده اخرى، هي انه هاد لا فونكسيون f تكون ستريكتومون مونوتون سور AB. ستريكتومون مونوتون يعني سوا كرواسونت ستريكتومون كرواسونت او لا ستريكتومون ديكرواسونت. دونك تكون عندها رتابه وحده في هذاك الانترفال AB. في ديك الحاله هاد لا فونكسيون هادي الا ادمي اون سوليوشن اللي كتكون اونيك. دونك في الحاله الاولى ملي كانوا عندنا غير هاد لي دو كونديسيون قلنا راه هاد ليكواسيون هادي كتقبل واحد لا سوليوشن، ولكن الا زدنا عليهم هاد لا كونديسيون الثالثه ديال انه لا فونكسيون اي ستريكتومون مونوتون، في هاد الحاله كتكون كتقبل اون سوليوشن اللي اونيك، كتقبل حل وحيد في الانترفال ا بي. دونك غادي نشوفوا دو زيكزامبل في théorème des valeurs intermédiaires. On considère la fonction définie sur R par f de x est égal à x à la puissance 4 plus x au carré plus 4x moins 1. Montrer que l'équation f de x est égale à 0 admet une solution sur l'intervalle i تساوي ناقص 1 2. Donc عندنا هاد la fonction هادي c'est une fonction polynomiale. قالوا لنا نبينوا بلي هاد l'équation f de x est égal à 0 كتقبل واحد la solution واحد الحل في الانترفال i اللي كيساوي moins 1 2. هنا غادي نخدموا بالتيوريم دي فالور انترميديير. حنا كنا شفنا دو فورم ديال التيوريم دي فالور انترميديير. كنا شفنا لا فورم الاولى ديال ملي كتكون لا فونكسيون كونتينيو في واحد الانترفال اي ولي بورن ديال هاد الانترفال لي زيماج ديالهم صغر من الصفر، كنقولوا بلي هاد ليكواسيون الا دمي اون سوليوشن سور هاد الانترفال اي. ثاني حاجه شفنا بلي الا كانوا عندنا هاد لي دو كونديسيون زدنا عليهم بلي لا فونكسيون ستريكتومون مونوتون، في ديك الحاله كنقولوا بلي لا فونكسيون الا دمي اون سوليوشن اونيك. هنا في لا كيسيون طلبوا منا نبينوا غير بلي الا دمي اون سوليوشن، ما قالولناش نبينوا بلي الا دمي اون سوليوشن اونيك. دونك في هاد الحاله خاصنا نخدموا غير بهاد لا فورم الاولى من التيوريم دي فالور انترميديير، خاصنا نتاكدوا غير بلي هاد لا كونديسيون محققين. دونك لا كونديسيون الاولى هي انه اف تكون كونتينيو سور هاد الانترفال. حنا عندنا اف اون فونكسيون بولينوميال. شنو قلنا على لي فونكسيون بولينوميال؟ تيكونوا كونتينيو سور ار كامله. دونك الا كانت كونتينيو في ار كامله بطبيعه الحال تكون كونتينيو في موان 1 2 اللي هي غير اون بارتي صغيره من ار. دونك هنايا شنو غادي نقول بالنسبه لا كونديسيون الاولى ديال لا كونتينيويتي؟ دونك غادي نقولوا اون اف est une fonction polynomiale d'où elle est continue sur R. D'où il est continu sur R, اللي هو الدومين دو ديفينيسيون ديالها. اور هاد الانترفال I اللي هو moins 1 2 il est inclus dans R. بما ان هاد الانترفال هذا راه كاين وسط من R، دونك راه بطبيعه الحال تكون كونتينيو حتى في هاد الانترفال. دونك F est continu sur l'intervalle ديالنا اللي هو moins 1 2 اللي سميناه I. دونك نقولوا نيشان غير I.
اف كونتيني سور اي ولا سور موان اي كتساوي موان 2 نكتبوها كامله. دونك هادشي بالنسبه لا كونديسيون الاولى. قلنا لا كونديسيون الاولى هي لا كونتينيتي في هاد الانترفال. لا كونديسيون الثانيه هي ليماج ديال هاد البورن الاولى في ليماج البورن الثانيه ديال الانترفال. الا ضربناهم في بعضياتهم خصنا نلقاو عدد سالب اللي صغر من الصفر. دونك غادي نحسبوا ليماج ديال البورن الاولى اللي هي موان 1 وليماج ديال جوج ونضربوهم في بعضياتهم وخاصنا نلقاوها صغر من الصفر. دونك اف دو موان 1 تتساوي اف دو موان 1. نكتبوا بعدا قدامنا لا فونكسيون اف دو اكس باش نقدروا نحسبوا ليماج ديال موان 1. لا فونكسيون اف دو اكس كانت هي اكس اس 4 زائد اكس او كاري زائد 4 اكس ناقص 1. دونك باش نحسبوا اف ديال موان 1 غادي نعوضوا اكس بموان 1. موان 1 على بويسونس 4 اس زوجي دونك غتولي 1. موان 1 على بويسونس 2 ثاني اس زوجي دونك 1. هنايا موان 1 اس فردي موان 1 فوا 4 موان 4 موان 1. دونك جوج ناقص 4 ناقص جوج ناقص جوج ناقص 1 ناقص 3. دونك هذه سالبه. غنمشيو دابا نحسبوا ليماج ديال جوج. اف دو 2 تتساوي هاد المره باش غادي نعوضوا اكس بجوج. دونك جوج اس 4 زائد جوج اس جوج زائد 4 في جوج ناقص 1. هادشي الا حسبناه راه كيساوي 27. دونك هذه لقيناها موجبه. حنا قلنا خاص الضرب ديالهم الضرب ديال اف دو ا فوا اف دو بي يكون سالب وهنا راه غادي يكون سالب. علاش؟ الا ضربنا هذه في هذه سالبه وهذه موجبه. دونك هنايا قلنا اف دو موان 1 سالبه اف دو 2 موجبه. سالب في الموجب غادي تعطينا عدد سالب. دونك اف دو موان 1 فوا اف دو 2 سالب في الموجب تعطينا سالب. دونك سالبه هادو. دونك تحققنا لا كونديسيون الاولى ديال لا كونتينيتي. تحققنا لا كونديسيون الثانيه ديال الضرب ديالهم سالب. دونك نقدروا نستنتجوا بلي ليكواسيون اف دو اكس est égal à 0 admet une solution sur l'intervalle اللي هو moins 1 2. دونك l'équation f de x est égal à 0 admet une solution sur l'intervalle moins 1 2. Donc, بالنسبة l'exemple 2, on considère la fonction définie par g de x est égal à x à la puissance 3 plus 5x plus 2. هاد المرة montrer que g de x admet une solution unique sur R. هاد المرة زدنا la condition ديال أنه la solution تكون unique. Donc, باش تكون la solution unique خاصنا إضافة على لا كونديسيون ديال لا كونتينيتي وديال أنه الضرب ديال لي بورن يكون انفيريور ستريكتومون زيرو. خاص لا فونكسيون تكون ستريكتومون مونوتون سور ا بي. دونك غادي نبينو هاد لا كونديسيون بلي راه محققه نبينو حتى هادي راه محققه ومن بعد ديك الساعات ندوزو لا مونوتوني ستريكت. دونك اول حاجه خاص لا فونكسيون تكون كونتينيو. عاوتاني ما غاديش يكون عندنا مشكل مع لا كونتينيتي حيت لي فونكسيون بولينوميال وقلنا لي فونكسيون بولينوميال كيكونوا كونتينيو سور ار. دونك هنا غادي نكتبو بعدا قدامنا لا فونكسيون اللي غادي نخدمو بها g de x est égal à x à la puissance 3 plus 5x plus 2. هنا كان عندنا ان انترفال اللي فيه لي بورن ديالو دي نومبر ريال ولكن هنا راه قالوا لنا نبينو بلي هاد لا فونكسيون الا دمي اون سوليسيون اونيك سور ار. دونك راه خدامين ب ار. شنو هما لي بورن د ار؟ هما موان لانفيني بلس لانفيني. دونك غادي نوليو خدامين بلي ليميت. دونك لا كونديسيون الاولى قلنا خاص هاد لا فونكسيون تكون كونتينيو continue sur R. Déjà, c'est une fonction polynomiale, donc un goulot. La fonction G est une fonction polynomiale. D'où elle est continue sur R. Donc la condition l'oula de la continuité راها محققة. غنشوفو دابا لا كونديسيون الثانيه. هنا هادي لا كيسيون 2. دونك لا كونديسيون الثانيه هي لا كونديسيون ديال انه الضرب ديال لي بورن يكون صغر من الصفر. هنايا بطبيعه الحال ما يمكنناش نجيو نحسبوا ليماج اف 2 شنو هما لي بورن هما موان لانفيني و بلس لانفيني. ما يمكنناش نجيو نحسبوا اف 2 موان لانفيني و اف 2 بلس لانفيني. دونك في هذه الحاله ملي كتكون عندنا موان لانفيني و بلس لانفيني بلاصه لي زيماج كنحسبوا لي ليميت. دونك غادي نحسبوا لا ليميت في موان لانفيني ولا ليميت في بلس لانفيني. دونك غادي نحسبوا لا ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال g de x اللي هي x أس 3 زائد 5x زائد 2. قلنا دائما باش نحسبوا اون ليميت ديال اون فونكسيون بولينوميال في لانفيني عندنا الحق ناخذوا لو تيرم اللي عنده لو بلو او دوغري اللي عنده اكبر اس. هنايا اكبر اس هو x أس 3 دونك غناخذوا x أس 3 موان لانفيني أس 3 أس فردي دونك غيبقى ناقص وتبقى بلس موان لانفيني. دونك هنايا الى نيجاتيف. غادي نحسبوا دابا لا ليميت في البورن الثانيه اللي هي بلس انفيني. ليميت x tend vers plus l'infini
ديال x أس 3 زائد 5 x زائد 2. دائما خدامين في لانفيني، عندنا الحق ناخدو لو تيرم اللي عنده لو بلو او دوغري، دونك غادي ناخدو x أس 3 تتساوي بلس لانفيني أس 3 هي بلس لانفيني. إلا لاحظتو هنايا هادي إلي نيجاتيف وهادي بوزيتيف، دونك عندنا ان شونجمون سيني، يعني بطبيعة الحال الضرب غادي يكون نيجاتيف، دونك غادي نقولو هنايا اون دونك ان شونجمون سيني. وندوزو لا كونديسيون اللي وراها. لا كونديسيون اللي وراها قلنا باش تكون اون سوليوشن اونيك خاص لا فونكسيون تكون ستريكتومون مونوتون سور هاد الانترفال ا بي. هنا عندنا الانترفال هو ار، دونك خاص هاد لا فونكسيون ديالنا جي تكون ستريكتومون مونوتون، يعني تزايديه اولا تناقصيه قطعا. غادي نحسبوا لي فارياسيون، غادي نديروا ليتود دو فارياسيون ديال هاد لا فونكسيون جي ونشوفوا واش غادي تكون ستريكتومون مونوتون في الانترفال في ار كامل اولا لا. دونك عندنا جي دو اكس تتساوي x à la puissance 3 plus 5x plus 2. هاد لا فونكسيون نقدروا نحسبوا لا ديريفي ديالها، الى ديريفابل سور ار. لا ديريفي ديالها جي بريم دو x تتساوي، بالنسبه للناس اللي ما عقلوش على الكالكول ديال لي ديريفي، هنا عندنا x اس 3، لا ديريفي ديال x اس n شنو هي؟ هي n فوا x à la puissance n moins 1. دونك x اس 3 شنو نعتبروا n في هاد الحاله هو 3، دونك 3 في x à la puissance n moins 1، 3 moins 1 هي 2، دونك 3 x au carré. هنا 5x لا ديريفي ديال ax عدد في x تيبقى غير داك العدد تتبقى غير a، دونك هنا تبقى لنا غير 5 زائد 5 جوج عدد ثابت. لا ديريفي ديال ان نومبر ريال هي 0، دونك جوج لا ديريفي ديالها هي 0 ما غاديش تبقى هنايا. الا لاحظتوا هاد لا ديريفي اللي لقيناها كيفاش داير لو سيني ديالها، الي توجور بوزيتيف. علاش؟ x au carré كنعرفوا بانه دائما شي حاجه على بويسونس 2 كتكون موجبه، ضربناها في عدد موجب وزدنا عليها عدد موجب، دونك هادشي كامل غادي يبقى موجب. بما انه لا ديريفي est strictement positif كنقولوا بانه لا فونكسيون est strictement croissante. كنا لقيناها strictement négative كانت تكون strictement décroissante. d'où la fonction g est strictement croissante sur R.